السلام عليكم. طبعا منصة اكس اللي هي اكثر منصة يعني بها اثارة جدل وبها عركات وبها اختلاف بالاراء. يا رجل، حتى لو تقول مثلا لفة القص لذيذة جدا ومليئة بالبروتين، راح يجيك واحد فجأة يختلف عليك ويقول لك لا، ويتعارك وياك، وحتى يمكن حتى يعني يبدي يقذف وسب وشتم، يدوس زايد. تمام، نرجع لأول مشكلة بالحساب القديم إلي بالتويتر. الخبر الذي لا يجعل البلابل لا تبلبل. خلاص يا ابني. والقروان لا يكركر. يا ابني كفاية. والعصافير لا تعصفر. كتبت تويته بسيطة جدا كنت اعتقد بها ليدي نسخة الجزء الثالث. قلت انها يعني شخصية شوي كانت غثيثة، وكانت عبارة عن كريتوس، بس تمام مخدات زين، وقلت الحمد لله انها تغيرت. فقررت لسبب ما اسوي tag الحساب. تعرفون هذين الحسابات الساخره اللي يسوي من نفسه مثلا شخصية خيالية، مثلا يسوي نفسه دانتي، يسوي نفسه سي جي، يسوي نفسه جوست، يسوي نفسه ليون كينيدي مثلا، الى اخره. سويت tag الواحد او وحده تسوي روحها ليدي نسخه الجزء الثالث. ابتليت على عمري يا رجل. فاجاني حساب هم من ذن الحسابات، خلينا نسميهم باسماء الشخصيات، تمام. فاجاني حساب مسوي روحه فيرجل، يجي يقول لي يا معود انت ايش تسوي، انت مزعج، انت ليش تسوي لهم tag؟ انا اقول له يا رجل انا ما دا انتقد الشخص، دا انتقد الشخصية اللي يمثلها الشخص، ودا انتقد نسخه معينة من ليدي، لا اكثر ولا اقل. طبعا هاي قبل لا تنزل نسخه نتفلكس وتغير المعادلة كلها وتصير اسوأ شخصية بتاريخ الفن. يعني لحظة والله العظيم هذا دواها، لحظة هذا دواها اخيرا جبته، والله العظيم هاي الشخصية، والله العظيم هذا دواها. اكسرها، okay oops، اكسرها على راسها زين، وراها اسوي هاي الحركة لحظة. فاجت هي هم على الساحة وتقول لي انت ايش قد مزعج انت اقول له شوف من المزعج اللي رمى دانتي طلقتين بالراس يعني مثلا. اذكرها باحداث الجزء الثالث وهم معصبين وفاير دمهم وما اعرف ايش، وراح املكك. وحتى واحدة قالت cook that معناتها حمسي هذا كذا. قلت لها والله زين اذا عبرتم من العبوات. وهم من حساب ثاني من الحسابات اللي تسوي روحها مثلا شخصية خيالية، من كثر ما اسوي لها تاجات على memes انحضرت انا الصراحة. بس يا زيد ترى ما سبيت امهاتكم، ما سبيت دينكم، شنو السالفة؟ ترى يعني بس شخصية خيالية، شخصية خيالية، كالمه يا معودين. انتهت بانه على اساس يسوون حمله ابلاغات عليه وما صارت، والسبب الوحيد اني ما نشط على الحساب هذا يعني لفترة طويلة لانه نسيت الرمز. سويت لي حساب ثاني، رجعت اتابع نفس الحسابات اللي كنت اتابعها بحسابي القديم. okay فجاة وبدون سابق انذار نشرت وحده. طبعا هذا الحساب راح اخلي الحسابات، بس دير بالكم لا حد يسوي، لا حد يفشر، لا حد يشفص زين، لا حد يسوي لي مصيبة. ليش؟ تمام. حششت انه قالت انا مو كلش متحمسة لديفل ماي كراي 6. ليش؟ لان احتمال كبير ما راح اظهر حتى، لان ظهورها بالخامس كان قليل، وصراحة حششت على عدم ظهورها بالجزء الخامس او ظهورها القليل، وقالت احتمال كبير بالجزء السادس اصلا ما اظهر. انا علقت بس دزيت صوره، ما سويت اي شيء، لا سبيت ولا سويت spam ولا سويت اي شيء، بس دزيت لها هاي الصورة. لما تخيل دز لها صوره يعني هيك ميم، هم انت كرجاب حصل لك وظيفة، والله يا ريت الارباح باليوتيوب واقفة، يا ريت على اساس انه مثلا راح اضوج وما ادري شنو. لما قالت لي get a job انا اقول لها يا ريت give me a job please I want some cash. فهم قبت الحرب مرة ثانية، هم جا نفس حساب فيرجل زين، وحكي عليه قال انت ليش داجك بيها، ليش تسوي لها تاجات 24 ساعة، انت ليش تسوي هالامور، وانت لازم يعني get the hint، يعني لازم تلقى في التلميح انه اصلا احنا ما نريدك. قلت له okay deal. وهم كتبت له تعليق ثاني قلت له والله تضحكون انا هسه دا يعني اموت من الضحك زين، وبلكني وهي هم بلكتني. فتويتر عالم غريب جدا، غريب. الى درجه غير طبيعيه. فنصيحتي لا تهتم لجماعة تويتر او جماعة اكس، زين، لان كلنا نعرف شنو دواهم. دواهم شوفوا مداه عالي بالضرب، زين. يعني خل اوضح لكم، يعني عكس مثلا السكينة الطبيعيه، لا هذا تمام.